شباب، نعتذر، ما ادري ايش صار بالكاميرا. على العموم يلا نرجع لكم، بقت 3 دقائق. ما ايش حاجة، ما ادري ايش صار بالكاميرا. ليش المقطع دمجي؟ ليش؟ المقطع دمجي. دمجي دمج وإذا دمجي لكم. لا، كمان قطع التسجيل. نقطع ذاك، نقطع. قطع تسجيل ذاك؟ اي وحدها. لا، ما مقطوع، ما مقطوع، نفسه. شباب، نعتذر عن شوية الكاميرا، ما اللي صار بيها. على العموم شباب، الورا نفس الشيء، هم نمرة ولا ندخلها. واضح؟ ندوس على المقطع، ها؟ بس. نوب نعلي الكاميرا، والله اليوم الكاميرا. نعلي الماكينة 4. اديني براسك. سؤال استاذ. نوب نعلي النمرة كلش. شباب، اذا تلاحظون راح يبقى عندي هذا شوية، فراح اسوي 3، يعني احنا اخذناه بالثنين، 3 طقات. ما تحرك فيها ليش؟ عادي، خليه. نقول بعد؟ مرتين. كيف؟ نقص مقطع الواحد. أهم شيء الدعم. وين؟ لا شدونا قاعد. شباب، هذا الجزء الثاني، وان شاء الله الجزء الثالث راح اسوي، يبقى هذا الشعر عندي بالمقص، راح اعلمكم الطريقه اللي تاخذون بيها. واعتذر عن هذا المقطع لان شويه صار بي خراب، حكي زايد، و الكاميرا وقفت، ما اعرف شنو صار بيها، ودخلنا هذا يدلف وبالموازي. المهم، على العموم تابعون الجزء الثالث.